السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ريوسيت فور ايكونومي. مرحبا بكم في الفيديو الثاني ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسي ديال اس 3. كونسيرنون سو فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا فيه لا ماس اي لا باز مونيتير. الفيديو اللي قبل من هذا شفنا فيه لي زابروش لي فونكسيون اي لي فورم دو لا موني. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا لا ماس اي لا باز مونيتير. لا بروشين فيديو ان شاء الله غنشوفوا فيه لي زاغريغام مونيتير اي انسي دو suite. Concernant la masse et la base monétaire, avant de traiter la masse ou bien la base monétaire, il doit correspondre, يعني خصنا نعرفوا واحد certain grandeur اللي كنسميوهم لي disponibilité monétaire et quasi monétaire. Concernant les disponibilités monétaires et quasi monétaire, كيف ما شفنا في لي فورم ديال لا موني، شفنا بان كاين عندنا لا موني ديفيزيونير اي لا موني فيدوسيير اي لا موني سكريبتورال. قلنا بان هاد الثلاثه هادو هما تيكونوا لنا اون ديسپونيبيليتي مونيتير. دونك لا موني ديفيزيونير هي اللي تتكون من لي بياس دو موني، لا موني فيدوسيير كما تتكون من لي بيي، اي لي موني سكريبتورال هي الاموال البنكيه اللي تتكون سو فورم ديال موني الكترونيك. هادو بثلاثه تيكونوا لنا qui s'appelle disponibilité monétaire. D'accord. Concernant les disponibilités quasi monétaires, كاينين حتى هما او نومبر دو 3. كاين عندنا لي ديبو ا تيرم، هما الودائع اللي تكون عندهم واحد الاجال محدده. دوزيامون كاين عندنا لي كونت سور ليفري، هما يعني واحد الحسابات اللي تنوفروا فيها، بحال مثال صندوق التوفير ديال البوسطه. يعني بحال هاد يعني هاد لي كونت تيكون عندهم واحد الكتاب، يعني عندهم واحد ليفري، دونك اللي تتكون الهدف ديالها هو ان نديروا فيها توفير. دونك اون بليس دو سا كاين عندنا لي كونت ديبار او دو لوجمون، هي واحد الحسابات اللي تنوفروا فيها من اجل الهدف ديالها شنو هو باش ناخذوا واحد القرض ديال السكن. هاد لي 3 تيب سو سون دي بلاسمون ليكيد او سيمي ليكيد، يعني يتسموش كيف ما شفنا فورم دو موني اللي غادي نشوفوهم يعني في لا باز ديال لي زاغريغا مونيتير اللي غادي نشوفوا فيهم. كاين عندنا ام 1 ام 2 ام 3 ام 4. اي اوسي بالنسبه لي بلاسمون كاين عندنا 3 ديال لي بلاسمون اللي تيتسموا لي بلاسمون ليكيد او سيمي ليكيد. هاد لي بلاسمون هادو تيتسموا دي ديسپونيبيليتي كازي مونيتير. كونسيرنون لا ديسپونيبيليتي مونيتير هو اللي تنقصدوا به هو التوفر النقدي، وبالنسبه لي بلاسمون تيتسموا يعني مدى التوفر ديال السيوله اللي تكون شبه نقديه، يعني شي حاجه اللي تكون محطوطه يعني ما تكونش ملموسه. بار كونتر ديال لا موني ديفيزيونير ولا موني فيدوسيير او بيان لا موني سكريبتورال، واخا لا موني سكريبتورال اللي تكون هي عباره عن اموال ديال البنك، يعني مع المده نقدر نجبدوا ديك الاموال، دونك تتسمى ديسپونيبيليتي مونيتير. بار كونتر لي ديبو ا تيرم اي لي كونت سور ليفري اي لي كونت ديبارن او دو لوجمون، هادو سو سون دي بلاسمون ليكيد او بيان سيمي ليكيد. هادو تسمى ديسپونيبيليتي كازي monétaire. Maintenant, on va voir la notion de la masse monétaire. La masse monétaire désigne la quantité de monnaie en circulation dans une économie. Il regroupe l'ensemble des avoirs économiques détenus par les agents économiques non financiers. يعني هاد لا ماس مونيتير هو العرض النقدي اللي يعني تيكون عندنا في لو مارشي ou bien dans une économie ديال واحد البلاد. هاد لا ماس مونيتير تديزيننا يعني تمثل لنا لا كونتيتي ديال لا موني اللي تسيركيلي لنا في داك الاقتصاد ديال داك البلاد، يعني كميه النقود اللي تتداول في داك الاقتصاد ديال هذيك البلاد. Il regroupe l'ensemble des avoirs économiques détenus par les agents économiques non financiers. يعني هو اللي تيتكون من مجموعه من الاصول الاقتصاديه اللي يكتسبها سميتو لاجون ايكونومي، يقدر يكون ميناج ولا لونتربريز ولا يعني اللي داخلين في لو سيركوي ايكونوميك، مي ا كونديسيون ان هذوك لي زافوار خصهم يكونوا نون فينانسي يعني غير ماليين. يعني لا ماس مونيتير تتكون من جوج ديال الحوايج، تتكون من الديسپونيبيليتي مونيتير اي اوسي من لا ديسپونيبيليتي كازي مونيتير. يعني يعني هذا العرض النقدي اللي تنعرفوه هو لا ماس مونيتير تيتكون من يعني واحد التوفر نقدي، يعني اللي صابيل ديسپونيبيليتي مونيتير هما لي فورم دو لا موني اللي قلنا لا موني ديفيزيونير، موني دي فيدوسيير اي لا موني سكريبتورال. اي اوسي دي بلاسمون
اللي كي سابيل لي ديسپونيبيليتي كازي مونيتير، هي اللي شبه نقديه. اللي كنا عطينا مثال في لي ديبو تيرم، يعني الودائع اللي تكون عندها اجل محدده، تعطي واحد الوديعه للبنك، يعني من اجل يعني تسديد واحد القرض معين، ولا تكون دي كونت سور ليفري، يعني واحد الصندوق ديال التوفير. اون بليس كاين عندنا لي كونت ديبارن او دو لوجمون، يعني هذوك الحسابات اللي تنوفروا فيها من اجل اخذ واحد القرض يعني للسكن، الهدف ديالو انه يكون للسكن. maintenant on va voir la notion de la base monétaire. concernant la base monétaire اللي تنسميوها هي القاعده النقديه، également appelée monnaie banque centrale، يعني عندها جوج سميات، اما تنقولوا باز مونيتير ولا تنقولوا موني بانك سنترال. دونك هاد لا موني بانك سنترال ولا او بيان لا باز مونيتير، هاد القاعده النقديه désigne à la fois les billets et pièces en circulation et les avoirs détenus par les banques auprès la banque centrale. en grosso modo نقولوا بان هاد لا باز مونيتير، هاد القاعده النقديه تتكون من لي بي ومن لي بياس ميتاليك، يعني لا موني ديفيزيونير et la monnaie fiduciaire et aussi les avoirs détenus par les banques auprès de la banque centrale. دونك يعني هذيك لا باز مونيتير، دونك مثال انا بنك، نعطي مثال ديال انا بنك الشعبي. دونك عندي واحد السيوله ماليه، عندي دي زاجون ايكونوميك ولا دي ميناج ولا لونتربريز تيحطوا عندي دي عندهم دي كونط، دونك تيحطوا حسابات، يعني في هذوك الحسابات تيحطوا فيهم فلوس ديالهم. دونك اباز ديال هذوك الفلوس، دونك اللي غادي نشوفوا هادشي كيفاش نخدموه، كيفاش يجيريه لا بنك سنترال. دونك تيعطيك دي زانتيري اترافير هذوك لي ديبو اللي كاين عندك. دونك لا بنك سنترال تبدا تسير بهم السيوله لي زوطخ بنك. علاش؟ بار اكزومبل مثال البنك الشعبي كاين في كازابلانكا، كان فيه ديبو ديال تقريبا 2 مليون درهم في نهار. بار كونتر في الرباط كان بان هذوك لي زاجون ايكونوميك، سواء يكونوا لي ميناج ولا يكونوا لي زونتربريز ولا لي سوسيتي فينونسيي ولا اكسيتيرا ولا ليطا براسا، دونك كان داروا يعني تيراو فلوس، دونك تيراو واحد بار اكزومبل 2 مليون درهم. دونك اش يدير لا بنك سنترال هنايا؟ لا بنك سنترال تيجي تيهز هذيك لي ديبو اللي كاين عند كازابلانكا، بنك الشعبي ديال كازابلانكا ولا يكون البي ام سي. دونك ما عند بالنسبه لا بنك سنترال ما عندوش مشكل في اش من بنك كاين، حيت كلهم سو لي زوردر ديالو، يعني لا بنك سنترال هو اللي يتحكم في هادشي كامل. دونك تياخذ من عندهم، مي تياخذ هذوك الفلوس تيعاود يعطيهم لا بنك اللي عندها موان د ليكيديتي. دونك هاد لي بي لي بياس اي لي زافوار اللي تيكونوا عند لي بنك اللي تياخذهم كضمانات من البنك البنك المركزي تيتسمى لا باز مونيتير. هاد لا باز مونيتير اي دون امبورطونس كابيتال دون لو بروسيسيس دو لا كرياسيون مونيتير. يعني هاد لا باز مونيتير يعني من خلال اللي تضم اوسي يعني لي زيشونج دوفيز ديال الدولار ولا الاورو، دونك العمله الصعبه. دونك تيولي عندك اون باز احتياطي، عندك واحد الاحتياطي. هذا الاحتياطي تيلعب لك واحد دور مهم في لو بروسيسيس ديال لا كرياسيون مونيتير. كيفاش نكريي لا موني، شحال ليكيديتي، شحال خصني ندير ديال لا موني اللي خصها تسيركولي في البلاد، لا كونتيتي اكسيتيرا. دونك لا بنك سنترال هو اللي تيجيري شحال ديال لا كونتيتي د لا موني اللي خصها تسيركولي في البلاد، اوسي لا فيتاس سيركيلاسيون ديالها، شحال ديال لا ليكيديتي اللي خصها تكون. دونك ابارتير ديال هادوك لي بي لي بياس ميتاليك لي زافوار اللي كاينين عند لي بنك اللي خداوهم من عند لا بنك سنترال، هادو كاملين تيتسموا باز مونيتير. هاد لا باز مونيتير تتساعدنا في لو بروسيسوس ديال لا كرياسيون مونيتير اللي غادي نشوفوهم في لاكس اللي من بعد لي زاغريغا ايكونوميك. بهذا نكونوا وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. سيونس بروشين ان شاء الله، وبيان الفيديو بروشين اون فوا لي زاغريغا مونيتير. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالنا ريوسيت فور ايكونومي، تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. اللي عنده اي تساؤل خلينا دي كومونتير سوا سير نوتر شين يوتيوب او بيان سير نوتر باج فيسبوك او بيان نو كونتاكتي سير نوتر نيميرو واتساب 06 76 55 07 14. وبهذا استودعكم الله، والى اللقاء في الفيديو المقبل ان شاء الله.